لهجة نيوز من CMC كرتون مصري كوميدي تحييكم، ونبدأها بعناوين الأخبار. فشل منتخب مصر في اعتلاء قمة مجموعته المونديالية. غرامة 10,000 جنيه على التوك توك بالإسكندرية. مستشار المفتي يحسم الجدل، الفتلة حلال. والأول مرة الستات هتسوق المترو في مصر. عودة خالد يوسف واقتراحات سمية الخشاب. والخبر المنتظر عودة الدكتور عارف عرفة أبو المفهومية. كانت هذه هي العناوين، وإليكم تفاصيل الأخبار. فشل منتخب مصر الأول في اعتلاء قمة مجموعته بالتصفيات المؤهلة لمونديال قطر 2022، وذلك رغم فوزه على منتخب أنجولا بهدف يتيم من ضربة جزاء أحرزه أفشة في بداية اللقاء. أفشة ولد جول، أول أهداف اللقاء، أفشة يسجل في المرمى الأنجولي. حصد المنتخب أول 3 نقاط في مشواره، إلا أن المنتخب الليبي استطاع الفوز على الجابون بهدفين لهدف ليعتلي قمة المجموعة. Bouanga, la frappe lointaine qui finit au fond des filets. Le corner fabriqué par Mohamed Al-Morfa, tiré par Mohamed Al-Talal et ça rebondit sur le nouveau centre devant le but, le coup de tête cette fois-ci, la transversale qui ne sauve pas. وعقب اللقاء ثارت عاصفة من الغضب على حسام البدري المدير الفني للمنتخب على الأداء الهزيل للفراعنة وضياع فرصة الصدارة بإحراز عدد كبير من الأهداف، خاصة وأن البدري يحصل على 850,000 جنيه شهريا. وقارن البعض أداؤه بكوبر اللي وصلنا لكأس العالم، على الأقل كنا عارفين خطته، باصل صلاح. كما طلب البعض بعودة التشفير تاني للمباريات عشان ما عندناش صحة نضيعها على البدري وافتكاساته. هذا ويخوض المنتخب ثاني لقاءاته أمام الجابون اللي اتغلبت من ليبيا، وهتنزل تاكل النجيلة عشان تعوض، ربنا يسترها بقى ويجيب العواقب سليمة. احنا مش هنروح لكأس العالم، احنا كأس العالم هو اللي هيجيلنا وافتكس. قرر محافظ الإسكندرية اللواء محمد الشريف تطبيق غرامة فورية قدرها 10,000 جنيه عقوبة على سير التوك توك والتروسيكل بالمحاور الرئيسية والكورنيش بالإسكندرية. ووجه المحافظ بمصادرة المركبات المخالفة فورا، كما قرر أن تكون العقوبة فورية وغير قابلة للتخفيض. وعلق المتابعون من باقي المحافظات قائلين: يا بخت اسكندرية، التكاتك في القاهرة والجيزة بقت أكتر من البني آدمين. بينما تساءل آخرون: طب ليه ما يمنعوش استيراد التوك توك أصلا؟ يعد القرار ضربة كبرى لسواقين التكاتك ومطرب المهرجانات. في سابقة هي الأولى من نوعها، قررت الشركة الفرنسية لإدارة مترو الأنفاق الإعلان عن وظائف جديدة للسيدات، وهي قائدة قطار. يا حلاوة يا ولاد، يعني الستات دلوقتي بقت بتسوق في البر والبحر والجو والقطر، ودي أهم دروس التنمية البشرية. الستات بدأت بعربية واحدة في المترو، ودلوقتي هتسوق المترو كله. عاش يا ستات مصر. حسم مستشار المفتي الجدل حسب ما أعلنته جريدة الشروق فيما يتعلق بإزالة الشعر الزائد من الوجه، حيث صرح أن ذلك ليس منهيا عنه. يا ما شاء الله، خلاص حلينا مشاكل الطلاق والجواز والميراث والنفقة ورؤية العيال، وفضينا الإشكالية الفتلة. صحيح، صدق الشاعر اللي قال: الفتلة تجري ولا الشعرة عايزة تطولها ولا تلحقش. ومن أخبارنا الفنية، عاد إلى مصر قادما من الخارج المخرج خالد يوسف بعد أن تركها على خلفية الفيديوهات المسربة إياها والتي تسببت في سجن بعض الفنانات. يذكر أن الفنان كان عضوا بمجلس النواب الماضي. الفكرة كلها بس لأني مش عارف أتكلم يا محمود. لا يعني ما دفع رواد السوشيال ميديا إلى التعليق على الخبر بعودة عنتيل النواب، وعلق آخرون عودة الندل. أما المتابعين من جمهوره فقد علقوا على الخبر: حمد لله على السلامة يا فنان، ويا ريت أفلامك الجاية تكون قصة مش مناظر. وما زلنا مع الأخبار الفنية، حيث دعت الفنانة سمية الخشاب عبر حسابها على تويتر إلى ضرورة منح رخصة للإنجاب لكل راغب الزواج بعد كورس تثقيفي لهم عن كيفية التعامل مع الأطفال، ويجتازوا اختبار عشان ما يظلموش الأطفال معهم. يذكر أن الفنانة مشاكلها مع أزواجها السابقين لا تنتهي، ما دفع المتابعين لسؤالها: أخبار الطحال إيه؟ خدوا بالكم بقى يا جدعان من موضوع الرخصة ده، عشان بعد كده هتبقى ماشي مع ابنك في الشارع ولو زعقت له ممكن يسحبوا منك الرخصة، ولو الموضوع اتكرر ممكن يسحبوا منك العيل، وبقى بيني على ما تعرف ترجعه. ومن أخبارنا الغنائية، أقيم بالساحل الشمالي حفل الفنان عمرو دياب، والذي بلغ سعر التذكرة فيه 4,000 جنيه، وحضر الحفل 20,000 واحد. مدة الحفل كانت ساعتين، يعني 80 مليون جنيه في ساعتين. دول طبعا يعملوا مرتب طبيب في 140 سنة لو اشتغل 24 ساعة. الجميل بقى ان احد الشباب بعد ما نجح انه يتصور سيلفي مع عمرو دياب راح ساجد في الارض شكرا لله، تقريبا كده كان فاكره عمرو بن العاص.
ومن الأخبار الطريفة، أطلقت مجموعة من الفتيات في لبنان حملة تزوجني بدون مهر لمواجهة أزمة الأنوثة المتصاعدة هناك. تداول الرجالة في مصر الخبر بالابتهاج والفرح، فيما علقت الستات المشكلة مش في المهر، المشكلة في مصاريف الست اللبنانية بعد الجواز، لأن مكياجها لوحده هيحتاج ميزانية ضخمة ما بين بوتكس وفيلر وآي شادو وآي لاينر ورجاجو، كله ده ولسه لا شدينا ولا نفخنا. اتفلح في كرشك يا بلبل الجناين انت يا أمور. تداول رواد السوشيال ميديا صورا لحفل زفاف عجلان والهنوف. 16 مليون ريال سعودي هي قيمة الذهب الذي ارتدته الناقة الهنوف في حفل زفافها على الجمل عجلان. انت بقى يا ست الكل شبكتك كانت بكام؟ واخيرا اختتم الدكتور عارف عرفة ابو المفهومية استعداده لانطلاق الموسم الجديد والذي يبدأ الاسبوع القادم. كان الدكتور قد حصل على اجازته السنوية والتي امضاها في البحث والدراسة ليعود اليكم بكل جديد. لايكاتكم بقى واعملوا سبسكرايب للقناة واستنوه، الجديد شديد. الى هنا نكون قد وصلنا لنهاية اخبارنا اليوم. الى اللقاء مع اخبار جديدة طازة وبتلعب في بهجة نيوز.